افضل حل خويا تقدر ديرو هو هذا اللي غادي نوريك. الا كنتي كتعاني خويا من la graisse، كديروا البلاصة ديال القفل ديالك اولا شي بلايص معرين الغبرة، كدير la graisse داك القفل كان عندك تعكاس اولا بالك الباب ما كيتسدش مزيان، انت درتي la graisse، فهنا كطيح في واحد المشكل. شنو هو؟ هو ان داك la graisse كيجمع الغبرة، وهنا خويا كيولي عندك مشكل في القفل ديالك، ما كيبقاش خويا الباب يتسد اولا ديك النحاسه كدور ما كتبغيش ترجع لبلاصتها. وهنا خويا جبت لك الحل وهو هاد dégrippo خويا، ولكن الطريقة اللي غادي نوريك دابا هي الطريقة الصحيحة، وغادي نوريك لاش كيخدم وكيفاش غادي دير ليه. بالنسبة خويا لهاد dégrippo فهو راه رخيص، كيتباع في اي droguerie، غادي نقول لك الثمن ديالو. الطريقة خويا الصحيحة لاستعمال هاد dégrippo، وبزاف ديال الناس كيسحابوا الحجرة ديال الساروت سالات، كيجي كيبرك على ال bouton وما كيتحلش ليه الباب اولا القفل ما كيضربش، كيسحاب الحجرة سالات اولا عنده شي مشكل، وهو راه غير القفل هو اللي داير هذا المشكل. هنا خويا غادي تركب dégrippo ديالك، حاول خويا ملي تبغي تركب داك ال tuyau ما ترش على عينيك. هنا خويا كيفاش كدير؟ كترش مزيان على القفل، ولكن هاد الطريقة خويا ترش رش مزيان وعاد سد الباب وحلو، عاود سد وحل، عاود سد عاوتاني وحل، وخلي الباب عاوتاني واحد شوية، زيد رش مزيان، بقى تسد الباب وتحل، تسد الباب وتحل، حتى داك ال dégrippo ولا داك ال produit غيدخل مع القفل مزيان، وداك الصدا وداك الترسبات كاملة اللي في داك القفل غادا تحيد. وكذلك هذا الاستعمال هذا غادي نوريك خويا تقدر ديرو للبيبان ديالك كاملين، جميع القفوله اللي عندك في الباب بنفس الطريقة. ترش خويا مزيان وتسد الباب وتعاود تحلو، تسد الباب وتعاود تحل، وترش dégrippo مزيان، تخلي واحد شوية عاوتاني وتعاود ترش الباب. الا ما تسدش لك اولا باقي عاوتاني فيه المشكل بقى تزيد. وكذلك غدير هنا جيت الساقطه، هاد الساقطه هادي كدير واحد الصوت ديال الزياط اولا جا لك الصدا بانت لك بدات تصدي وداك الشيء جمع الترسبات اولا فتي درتي ليها la graisse. هنا خويا غدير لها dégrippo مزيان، غترشها مزيان كما كتشوف بهاد الطريقة، وتبقى تسد الباب وتحل. ولا كان واحد الزياط بقى عندك في الباب، مني دير dégrippo مزيان وينشف، غدير واحد القطايره ديال الزيت، قطايره هي اللي غدير تما قطايره صافي، ما غيبقاش داك الزياط. كذلك يمكن لك ديرو حتى الماله كما كتشوف. والثمن ديالو الاخوان راه كيتباع بواحد 20 درهم، قريعه راه كافيه كدوز على القفوله.